إلى أين أتوجه؟ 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 إلى الأمام. إلى الأمام. إلى الأمام. إلى الأمام. إلى الأمام. ماذا؟ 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 إلى الأمام. إلى الأمام. إلى الأمام. إلى الأمام. إلى الأمام. أتجه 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 إلى الأمام. حاضر. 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 الكثير منكم يعرفني، لقد سبق وعملنا معا. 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 وتعلمون مدى التزامي بالتعليمات والأوامر. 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 إلى حد أن البعض يعتقدون أنني أبالغ. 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 لا أعلم، قد يكونون على حق. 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 ولكن الذي أعرفه جيدا هو أنني لن أقبل بأي إهمال من أي كان في أي حال من الأحوال. ولكن الذي أعرفه جيدا هو أنني لن أقبل بأي إهمال من أي كان في أي حال من الأحوال. ولكن الذي أعرفه جيدا هو أنني لن أقبل أنني لن أقبل بأي إهمال من أي كان في أي حال من الأحوال. ألو. أين أنت؟ ماذا تفعلين؟ لم لم تأتي؟ أين أنت؟ ماذا تفعلين؟ لم لم تأتي؟ أين أنت؟ ماذا تفعلين؟ لم لم تأتي؟ أين أنت؟ ماذا تفعلين؟
لما لم تأتي؟ لما لم تأتي؟ سآتي، أنا آتية. سآتي. سآتي. أنا آتية. سآتي. سآتي. أنا آتية. سآتي. أنا آتية. هذا لا يكفي، عليك أن تكوني هنا. هذا لا يكفي. هذا لا يكفي. عليك أن تكوني هنا. هذا لا يكفي. هذا لا يكفي. عليك أن تكوني هنا. عليك أن تكوني هنا. إلى أين أتوجه؟ إلى الأمام. ماذا؟ إلى الأمام. أتجه إلى الأمام؟ حاضر. الكثير منكم يعرفني، لقد سبق وعملنا معا، وتعلمون مدى التزامي بالتعليمات والأوامر، إلى حد أن البعض يعتقدون أنني أبالغ. لا أعلم، قد يكونون على حق، ولكن الذي أعرفه جيدا هو أنني لن أقبل بأي إهمال من أي كان في أي حال من الأحوال. ألو؟ أين أنت؟ ماذا تفعلين؟ لما لم تأتي؟ سآتي، أنا آتية. هذا لا يكفي، عليك أن تكوني هنا.